السلام عليكم أعزائي التلاميذ، شلونكم؟ يا رب تكونون بخير. درسنا لهذا اليوم راح يكون Unit 5 Lesson 2 The Past، الزمن الماضي. طبعا درسنا هو لصف سادس ابتدائي. We have 3 inventions، عندنا 3 اختراعات اللي هي التليفون، cars، computers، وجدت بالزمن الماضي ولا تزال موجودة في زمننا هذا. طبعا الاختراع الأول the first invention is telephone. Many people helped to make this invention possible. العديد من الناس ساعدت، هنا تلاحظون helped بالزمن الماضي ساعدت to make this invention possible، لجعل هذا الاختراع ممكن. In 1876 في العام 1876 it was Mr. Bell who made the first useful telephone. بهاي السنة عندنا مستر بيل هو الذي قام بصنع التليفون المفيد الأول. It's a means of communication over distance. إنها تعني التواصل فوق حول المسافات، جميع المسافات. communication معناته تواصل، distance مسافات، over فوق كل المسافات. طبعا نلاحظ هنا بهذه الصورة the first an old telephone أول تليفون اللي اخترع بالبداية. وعندنا هنا make your own telephone، هاي الطريقة سويناها بالصف من كان دوام اعتيادي إن شاء الله يرجع يا ربي، اللي هي تاخذ أكواب بلاستيكية وتخلي بيناتهم خيط تربطه، تروح مسافة أمتار بينك وبين زميلك، بينك وبين أخوك، وتحاولون تتكلمون، راح تعرفون بأنه هاي الذبذبات راح توصل، ذبذبات الصوت راح توصل. هاي التجربة طبعا احنا مستعمليها بطفولتنا، وان شاء الله انتم ايضا تستعملوها، تشوفون فشي مفيد وحلو. عندنا هنا خلصنا التليفون، اعيدها. تليفون many people helped to make this invention possible. In 1876 it was Mr. Bell who made the first useful telephone. The telephone it is means of communication over distance، يعني التواصل فوق كل المسافات، عبر المسافات. الانفنشن الثاني، الاختراع الثاني اللي هو cars اللي هي السيارات. People disagree، الناس غير موافقين about who invented the car or automobile. الناس غير متفقين بأنه من الذي اخترع السيارة، أو الاسم الثاني إلها أوتوموبيل، هذا اللون الغامق، الاسم الثاني لكار للسيارة. But we can probably say، لكننا قد نقول باحتمال that the key inventor was Mr. Benz، إنه مفتاح الاختراع هو مستر بنز هو مفتاح الاختراع. He made the first true automobile عفوا، هو صنع الأوتوموبيل الأول الحقيقي في سنة 1885 to 1886، ب 1885 إلى 1886، يعني بين هاي السنتين. He is the first car، كانت هذه هي السيارة الأولى. Do you think it looks like a bicycle؟ هل تعتقد بأنها تشبه الدراجة؟ طبعا هنا الدراجة الهوائية، هاي هي صورة the first car الأوتوموبيل، هاي صورة first car الأوتوموبيل. نعيدها. People disagree about who invented the car or automobile, but we can probably say that the key inventor was Mr. Benz. He made the first true automobile in 1885 to 1886.
Here is the first car. Do you think it looks like a bicycle? هذه هي الصورة الأولى للسيارة. هل تعتقد بأنها تشبه البايسيكل أو الدراجة الهوائية؟ نجي للاختراع الثالث اللي هو الكمبيوترز. الاختراع الثالث الكمبيوترز. هذا نلاحظ هنا الكمبيوترز شنو الموجود بيها. There have been inventions to help calculations. There have been inventions to help calculation. هذا الاختراع وجد للمساعدة على الحساب. عندنا كلمة calculation معناته حساب. الحسابات الموجودة العمليات الحسابية هي بلس جمع ماينس ناقص باي اللي هو الضرب and divided by القسمة. For thousands of years لآلاف السنين. إذن هذا الكمبيوتر وجد لعمل العمليات الحسابية calculation لآلاف السنين. In the 11th century في القرن الحادي عشر. In the 11th century معناته قرن. البيروني famous mathematician. البيروني اللي هو رياضي مشهور عالم رياضيات مشهور made many important calculations. صنع العديد من العمليات الحسابية المهمة. طبعا هاي كلها تحكي بالزمن الماضي. Many others followed him. العديد الآخرون اتبعوه. But it is Mr. Babbage. لكن هناك السيد بابج an engineer اللي هو مهندس an engineer who today we call the father of computer. اليوم احنا ندعوه هو أب الكمبيوتر. However مهما يكن it was Mr. Lovelace. لقد كانت Mrs. Lovelace كانت السيدة Lovelace another mathematician عالمة رياضيات أخرى who saw that the computers could do more than just calculations. اعتقدت بأن الكمبيوترات الحواسيب تستطيع أن تعمل أكثر من الحساب. يعني مثل ما نشاهد بالوقت الحالي. أعيدها. الكمبيوترز There have been inventions to help calculations. Plus, minus, by, divided by for thousands of years. In the 18th century, Al-Biruni, a famous mathematician, made many important calculations. Many others followed him, but it is Mr. Babbage, an engineer who today we call the father of computer. However, it was Mr. Lovelace, another mathematician, who saw that the computers could do more than just calculate. نجي المطلوب من عندنا بالصفحة المقابلة. طبعا هذه التمارين هذا التمرين عندنا اللي ناخذ tick yes or no. هاي هي جدا مهمة. يعني منها تجي الأسئلة على نفس الاختراعات اللي أخذناها. Read about the inventions in page 16 and tick yes or no. عندنا the invention of the first useful telephone came in 1867. يقول الاختراع الأول للتليفون المفيد هو في سنة 1867. هي بالعكس in 1876. إذن الحل الأول اللي هو no نخليه no. خلينا no. الثانية the word automobile is another word for a car. يقول كلمة automobile هي كلمة أخرى للسيارة. طبعا الحل yes صحيح. Number 3 the car was invented more than 150 years ago. السيارة اخترعت قبل أكثر من 150 سنة. خطأ أقل. يعني 135 أو 136 سنة تقريبا.
إذن هذا خطأ. No. The car was invented before the telephone. السيارة اخترعت قبل التليفون. بالعكس التليفون هي خطأ هنا، التليفون اخترع قبل السيارة. آخر شي 5 plus 8 minus 3 is 10 أو equal 10 is a calculation. هاي العملية الحسابية هي true صحيحة. إذن عندنا فقط النقطة الثانية والنقطة الأخيرة الخامسة هي true، الباقي false. نيجي للتمرين الأخير، هو ترتيب الموجود بالصناديق. طبعا هنا عندنا الأولى محلولة. Many people helped to invent the telephone. العديد من الناس ساهمت في اختراع التليفون. النقطة الثانية Mr. Benz made the first car in 1858 to 1886. The first car in 1885 to 1886. النقطة الثالثة البيروني was mathematician who lived. البيروني كان عالم رياضيات اللي سكن in the 18th century، في القرن الحادي عشر. النقطة الرابعة a mathematician is a person. هاي تعريف عالم الرياضيات. who makes calculations، هو الذي يقوم who makes calculation، يقوم بالعمليات الحسابية. the last آخر نقطة people often call Mr. Babbage. الناس عادة تدعو السيد بابج the father of the computer، الأب للكمبيوتر، أب الكمبيوتر. إلى هنا أعزائي التلاميذ نأتي إلى نهاية درسنا لهذا اليوم. أرجو تكونوا استفادتوا من الدرس. نلتقيكم إن شاء الله بفيديو جديد ودرس جديد. لا تنسون الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس وحتى ترون كل ما هو جديد. شكرا جزيلا للمتابعة، في أمان الله.